السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا كلكم على خير، أحوالكم طيبة بإذن الله. دوزين أسبوع ناشطين وكلكم طاقة إيجابية وطاردين عليكم طاقة سلبية. مرحبا بكم فيديو جديد في قناة أسلوب بسيط. اليوم إن شاء الله الموضوع مختلف شوية. اليوم الموضوع اللي بحثت فيه لنفسي، حتى قلت علاش لا ما نشاركوش مع المتابعين ديالي، فممكن 1 أو 10 أو 20 فيهم يكون حتى هو مهتم بهذا الموضوع او لا كيبحث فيه. مؤخرا سمعت بزاف على الشغف وجلست وسولت راسي ضحى شنو هو الشغف؟ ضحى كيفاش نعرفوا الشغف؟ ضحى شنو هو الشغف ديالك؟ فاش لقيت راسي خديت مده عاد جاوبت على الاسئله، عرفت انني ما عارفاش شنو هو الشغف ديالي وما عارفاش حتى شنو هو الشغف. فدخلت وحاولت ندير بحوثات، نسمع ناس كيهضروا على الشغف، نقلب في جوجل على شنو هو الشغف، كيفاش نعرف الشغف ديالي. هنا رجعت بيا الذاكره لهذه 6 سنين. فاش ديت الباك ديالي قدمت لواحد المدرسه عليا، دوزت المباراه وللاسف ما نجحتش فيها. المهم انني ما قريتش في هذيك المدرسه العليا. من بعد اضطريت انني ندير جامعه ونقرا في الجامعه. فداك الشيء اللي كان مشيت وتسجلت في الجامعه وبديت القرايه فيها. فاش بديت القرايه فيها لقيت راسي كل صباح كنهز الساك ديالي ستيلو روجيستر وكنمشي للجامعه وكندخل وانا مخنوقه. كندخل لونفي وانا حاسه بواحد الاختناق كبير وكأن شي يد شداني وكتخنقني، حاسه براسي ماشي في بلاصتي، حاسه براسي ما كنديرش داكشي اللي كنبغي. هادشي لا يعني ان هذاك التخصص قبيح او لا ما زوينش، لا بالعكس التخصص زوين، ولكن انا ما لاقياش ذاتي فيه. حتى لواحد النهار كتر عليا الضغط، كنحس ديما وانا داخله اللونفي كأن شي حجره كبيره محطوطه فوق الصدر ديالي، وكأنني الروح ديالي ما كايناش معايا. اقبح احساس هو انك تفرض على ذاتك شي حاجه هي ما باغياهاش، انا هي كتبعد وانت كتبزز عليها بالسيف عليها كدير هذيك الحاجه. حتى لواحد النهار كيف قلت لقيت راسي هزت التليفون، جاتني هستيريا ديال البكا وانا في فصل لافاك، وهزت التليفون وكتبت ميساج طويل لماما، وكنظن غتكون عاقله عليه وهي كتفرج في هذا الفيديو غادي تفكروا. ميساج طويل المعنى اللي فيه هو انني هنا ماشي بلاصتي، انا ما قريتش باش نجي لهاد لافاك. من مورا هذاك النهار اولا من مورا داك الميساج جلست مع نفسي واتخذت قرار اني ما نكملش هذاك العام في هذيك الجامعه، انني نتخلى على كل شيء ونتخلى على السنه دراسيه كلها في سبيل انني نلقى الراحه ديالي. كان جرأة مني ولكن لحد الان ما كندمش عليها وما عمري ندمت عليها. علاش؟ لانني فضلت الراحه ديال الروح والذات ديالي على انني نقرا وانني نتسمى كنقرا وانني ما نضيعش العام كيف ما بزاف ديال الناس كيقولوا. خديت الشجاعه ديالي كلها، تخليت على كل شيء ورجعت للمدينه ديالي. هذاك العام ما داش خاوي، خدمت قريت شويه. مهم من مورا هذاك العام فكرت انني ندير لا جيستيون كوميرسيال ونقراها في مدينه اخرى، وداكشي اللي كان قدمت في ليكول اللي فيها لا جيستيون كوميرسيال وقريت عامين. كانت احسن سنتين في حياتي، وديك الساعه ما كنتش عارفه علاش كانوا احسن سنتين في حياتي، ما كنتش عارفه علاش كانوا صعاب. ومع ذلك قريت، اجتهدت، كنت ما بين الحمد لله كنت من بين المتفوقين في الصف ديالي رغم الظروف ديالي اللي كانت شويه صعيبه. فكنت هذاك العام اللي بديت كنقرا لا جيستيون كوميرسيال كنت عاد تزوجت، فتخيلوا معايا لا ريسبونسابيلتي ديال الدار، الزواج، المدرسه، كانت ليكول بعيده، كان المشكل في المواصلات، ماشي ديما كان الزوج ديالي كتسمح لي الظروف انه يوصلني. كانوا عامين صعاب وكنت مرت فيهم مرض قبيح، ولكن هادشي كامل تحديته ونجحت وبميزه حسن، وكانت عندي نقطه كبيره في هذاك الديوتي اللي خديت الحمد لله. ولكن ديك الساعه ما كنتش عارفه علاش كنجاهد وكنحارب انني ننجح، فقط كان كيبان ليا انني كنت كنحارب علاش باش نكمل قرايتي لا غير. من بعد هاد العامين رزقني الله بطفله الحمد لله، فقررت انني نخصص 3 سنوات ديالها الاولى بانني نجلس حداها ونعتني بها، بانني نوقف قرايتي. فاش وقفت قرايتي هذوك سنتين حسيت بواحد الملل كبير دخل لحياتي. حياتي كلها انحصرت ما بين المسؤوليه ديالي في الدار ومسؤوليتي مع الطفله ديالي. الحمد لله على النعمه ديال الاطفال، والحمد لله على الرزق اللي عطاني الله سبحانه وتعالى في هذيك الطفله. ولكن انا كنهضر على الروح ديالي شنو باغيه. كنت كنحس بواحد الملل كبير في الروح ديالي، ما لاقياش راحتي، ما لاقياش نهائيا راحتي.
دازو هادوك 3 سنوات وانا ما عارفاش علاش كنقلب حتى جائحه كوفيد 19. في ظل هاد الجائحه كان مفروض علينا اننا نديرو حجر صحي، بالتالي كلشي غيجلس في الدار، وحتى الزوج ديالي جلس في الدار. فاش جلس في الدار واحد المده بدا كيحس بالملل وقال علاش لا ما نجيبش لو ستوك ونخدم من الدار. كاين اتساع ديال لا كوميرسياليزاسيون من الدار، ولا كيجيب ستوك للدار وكيخدم من الدار. فلقيت راسي انني كنخلي كلشي وكندير لا جيستيون دو ستوك ديالو، كنخلي كلشي، كنسمح في كلشي، وكنلقى راسي جالسه كنحسب في لو ستوك اللي دخل ولو ستوك اللي خرج، عفوا المارشانديز اللي تباعت، لو بري لو غا، وما كنحش بالوقت. نقدر نبقى في داك لو ستوك من المغرب فاش كنفطروا ديك الساعه كنبدا الخدمه في الدار في الوقيته ديال رمضان. كنت كنلقى راسي نقدر نبقى خدامه في لو ستوك في لا جيستيون دو ستوك ديالو منين كنفطروا في المغرب حتى الفجر، وما عنديش مشكل. ما كنحش بالعيا، ما كنحش بالارق، ما كنحش بالوقت، ما كنسولش كاع في الوقت. فكنت ناسيه الوقت وانا كنمارس هذيك لا جيستيون دو ستوك. وحتى تما ما كنتش عارفه علاش كندير داكشي، فقط كنت كنحس بواحد المتعه كبيره، بواحد الاحساس زوين وانا كندير هذيك لا جيستيون دو ستوك. حتى هذا الاسبوع وانا كنبحث على شنو هو الشغف، كنحط بعض الاسئله وكنجاوب عليهم، لقيت ان الشغف ديالي هو لا جيستيون دو ستوك. الشغف هو شي حاجه كتحس بها، كتطابق الطبيعه ديالك، كتحس براسك فيها، كتقول انا هو هذا الشيء، وكديرها وانت قلبك فرحان، كديرها وانت حاسس بواحد السعاده كبيره، وما كيهمكش لا وقت لا شنو داير بيك لا حتى شي حاجه. تقدر ما تاكلش نهار كامل وانت ما حاسش بالجوع، تقدر ما تنعش يومين، او تقدر تنعس 3 ساعات متاخره بزاف من الليل وانت ما حاسش بالنعاس، غير حد شي حد جا قال لك راه وقت النعاس هذا، واش ما غتنعش؟ راه وقت الماكل هادي، واش ما غتاكلش؟ عاد كتفكر بلي بصح خصني ناكل، بصح خصني نعس. فهذا هو الشغف. الشغف هو واحد الاحساس بالرضا عن النفس على شي حاجه كديرها، هو واحد الاحساس بالخفه، كتحس براسك خفيف وانت كدير واحد الحاجه وكديرها بالزربه وما مستعدش انك توقف، وكتقول يا ربي ما تجيش شي حاجه توقفني وانا كندير هذا الشيء، يا ربي ما تجيش شي حاجه تبرزطني. هذا هو الشغف، هو اللي كيخليك تاخذ طاقه اضافيه منه عوض بانك تتعب فيه. مازال ما فاتش الحال كيف ما كنتي راجل مراه عندك 20 50 60 عام 70 عام، فلحد الان مازال ما فاتش الحال انك تقلب على الشغف ديالك اللي كيتعتبر تصالح مع الذات، اللي كيتعتبر تطابق مع الذات ديالك. باش نلقى الشغف ديالي ماشي شي حاجه مستحيله، هي صعيبه ماشي سهله، ولكن ماشي مستحيله، يكفي انها كاينه. واخا صعيبه، واخا تقدر تدوز عام، عامين، 3 سنين، 10 سنين وانت كتقلب على الشغف ديالك، مهم انه شي حاجه كاينه. فكاينين بعض الاسئله اللي تقدر تاخذ ورقه وستيلو تجاوب، تكتبهم وتجاوب عليهم، ومنهم غادي تلقى الشغف ديالك، او على الاقل حتى الا ما لقيتيش غادي توضح لك شويه الصوره على شنو هو الشغف ديالك. اول سؤال هو باش كنتي شغوف فاش كنتي في صغرك، يعني فاش كنتي صغير شنو كان الشغف ديالك، او شنو هما الهوايات اللي كانوا عندك في الصغر؟ يعني شي حاجه كنتي بارع بها بالفطره، يعني شي حاجه فيك بالفطره كنتي كتعرف ديرها بالفطره. فجلس مع راسك، سول راسك، الى ما كنتيش عاقل سول الافراد ديال الاسره اللي عاشوا معك في الفتره ديال الطفوله ديالك. واش كنت مثلا مولوع بالطبخ؟ يعني ديما فاش كنجيو نلعبوا كنلقى راسي انا اللي كندير الدور ديال الطباخ. واش كنت مولوع مثلا نشد الالعاب ديالي اولا البيسيكليت ديالي ونحلها، نجيب طورنوفيس ونحلها ونعاود نركبها، اولا نهز ورقه وستيلو ونكتب خواطر. بزاف منا مارسوا بحال هاد الحويجات في صغرهم ونساوهم. الحياه اولا الايام كتنسينا شي حوايج كانوا كيعجبونا في الصغر ديالنا وكنا كنلقاو فيهم راحتنا. ثاني حاجه نسولها لراسي وهي شنو الحاجه اللي كندير وكتنسيني في الوقت، يعني شنو الحاجه اللي كتحمسني وكتخليني ننسى العالم كله من حدايا. بحال مثلا تقدر دوز امبولانس من حداك وطلق الالارم ديالها وانت ما سمعاش وما حاسش كاع واش دايزه من حداك. فبكثرة ما هذيك الحاجه اللي كتمارس ولاقي راسك فيها فكتنسى نهائيا تسول شحال في الساعه والوقت كيتقلص، يعني ما حاش بالوقت نهائيا وانت كتمارس هذا الشيء. ثالث حاجه وهي شنو هي المواضيع اللي كتهمك، يعني شنو هي المواضيع
اللي كتقدر تهضر فيها مثلا حتى الفجر وما تحش بالملل وما تبغيش هذاك الحديث يسالي. رابع سؤال اللي تسولوا لراسك هو شنو الناس كيعرفوا عليا، يعني شنو هو المجال اللي مثلا كياخذوا الناس الاستشاره ديالي او الراي ديالي فيه. بحال مثلا شي واحد الشغف ديالو في الهندسه او في البناء، فاللي بغى يشري شي دار او لا يصاوب شي دار غادي يعيط له في التليفون وياخذ الراي ديالو. فهكا نسول راسي شنو هي الحاجه اللي كيرجعوا لي الناس فيها وكيسولوني فيها. خامس سؤال تسولوا راسك هو شنو هي المميزات ديالك، يعني شنو كيميزك كإنسان أو كفرد. بحال مثلا واش انت انسان صباحي، واش انت انسان عصامي حازم، انسان مثابر، انسان صبور صدوق. كاين واحد لا ليست كبيره من المميزات او من الصفات انا وجدتها لكم ديجا، غادي تلقاوها في صندوق الوصف. فاكيد غادي تلقى فيك صفه او جوج او 3 او 10 او بزاف. انا غادي نخليها لكم في صندوق الوصف، وغنخلي لكم كاع هاد الاسئله ولوائح باش تعمروها الاجابه على هاد الاسئله. اعتبروها كتمرين بسيط من خلاله غادي تعرف واحد الكنز اللي غادي ينفعك في حياتك بزاف، وهو المعرفه ديالك الشغف ديالك. يعني ما كنعتبروش ان معرفه صافي غادي نعرفها وغادي تكمل الحياه، لا بالعكس. الا عرفنا الشغف ديالنا غادي نذوقوا الطعم ديال الحياه. الا عرفنا الشغف ديالنا غادي نعرفوا حنا الروح ديالنا شنو بغات وفين كتلقى الراحه ديالها، فين كتلقى الطبيعه ديالها. كنطلب منكم بزاف انكم ما تستهنوش بالامر، بحثوا على الشغف ديالكم كيف ما كنتو، كيف ما كانت الظروف ديالكم، بحثوا على الشغف ديالكم. ما بين المميزات ديال الشغف انه كيزيدك الثقه ديالك في راسك، يعني كتحس بانك ملكتي الشجاعه الكافيه انك تعبر على افكارك وقناعاتك بلا ما تخاف وبلا ما تردد، وانك تمضي نحو تحقيق احلامك واهدافك وانت حامل واحد السلاح كبير في يديك واللي هو الشغف. ونرجعوا للاسئله اللي خاصنا نطرحوها على نفسنا باش نعرفوا الشغف ديالنا. واخر سؤال هو شنو هما الاحلام ديالك. اي انسان طبيعي في هذه الحياه ضروري ما غادي يكون عنده حلم او بزاف ديال الاحلام. كيف ما كان هذا الحلم يقدر يكون صغير يقدر يكون كبير، مهم حلم. فسول راسي شنو هما الاحلام ديالي ونحاول نكتبهم. فهنا فاش كنكون جاوبت على هاد 6 ديال الاسئله نشوف الحاجه اللي كتكرر في الخانه الاولى واللي هي الاشياء اللي كنا شغوفين بها في صغرنا، واللي كتكرر في الخانه الثانيه واللي فيها الاشياء اللي كتخلينا نساو الوقت حنا كنديروها، واللي عندها علاقه بالمواضيع اللي كتهمنا، واللي عندها علاقه بالمجال اللي كيسولونا فيه الناس او اللي كياخذوا الاستشاره ديالنا او الراي ديالنا فيه الناس. والمميزات ديالك والصفات ديالك كفرد كتخليك انك تعطي في هذا المجال او انك تعطي في هذا العمل. واكيد غتكون عندها علاقه بالاحلام ديالنا، لان الاحلام ديالنا غالبا ما كيكون عندها اتصال مباشر وكبير وملهم بالشغف ديالنا. عرفت انني طولت عليكم بزاف وكان الفيديو طويل، ولكن فعلا كيستحق هاد الهضره كامله وكيستحق اكثر من هاد الهضره. فنصيحتي ليك هو انك قرا، بحث، سول راسك، سول المحيط ديالك، دير جميع الوسائل باش تعرف الشغف ديالك. لان الشغف ما كيحتاج شي تشجيع خارجي، انا شي واحد يقول لك نوض قلب على الشغف ديالك ولا هذا، لا بالعكس كيحتاج واحد الرغبه من ذاتك، من نابعه من الروح ديالك باش تقلب عليه وتبحث عليه. فالشغف كيجي بالطاقه ديالو، ما كتحش وكانه اهتمام عابر، يعني صافي عرفتو اليوم غنسى غدا، لا. الشغف ما عمره ما كان اهتمام عابر، بل هو احساس داخلي. كتحس انك انت شي حاجه كتمتلكك وكتحس براسك كتسعى ليها وما كتشوف حتى شي حاجه من غيرها. كنتمنى ان كاع اللي شاهد هذا الفيديو ديالي يحاول يطبق او يجاوب على هاد الاسئله اللي قلت لكم. فكنعاودها انا غادي نخلي لكم هنايا اللوائح واجده، ما عليك الا تامبريمي الوراق او لا تخدموهم هكذا اونلاين. فدخلوا ملؤوا هذوك اللوائح، او لا بلاش غير شد ستيلو وورقه. غادي نخلي لكم حتى الاسئله اللي خصك تسول راسك هنايا في صندوق الوصف. شد ورقه بستيلو وصور راسك وحاول تجاوب، وبحث على الشغف ديالك باش تحس بطعم الحياه وبلذة الحياه. شكرا على المشاهده ديالكم، شكرا على حسن الاستماع.
كنتمنى ان الفيديو ديالي يكون فادكم وانكم خرجتوا منه بشي حاجه. الا عجبك الفيديو ضغط على زر جيم او لايك. الا بغيتي ناس اخرين يستافدوا من الفيديو فشاركوا مع المعارف ديالك. الا عجبك محتوى القناه وعجبوك الفيديوهات وبغيتي تكون انت ديما اول مشاهدين ديالهم فشارك في القناه وضغط على الزر ديال الجرس، هكا غادي يوصلك دائما الجديد. كنتمنى انني نكون فتكم، كنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم، واخا كيف ما قلت لكم الفيديو طويل ولكن عيت ما نقص فيه ونحاول نختصر، الا ان الموضوع كيطلب شرح كتير وكيطلب بزاف ديال الهضره. كنتمنى انكم حتى نتوما تشاركونا التجربه ديالكم في رحله البحث عن الشغف، واللي لقى الشغف ديالو خليه لينا في التعاليق. غادي نكون سعيده بالقراءه ديال التعاليق ديالكم والرد عليها. خليتكم في امان الله، بسلامه.